okay. او الساعة. او الساعة. okay. في شخصين بيعرفوا، علي والرئيس. بس بس المشايخ السنة إذا طلعوا بضربنا بدنا نشيلهم. خصوصا الزعران. وخصوصا الزعران. يعني هلا عبد العال وخالد الظاهر وجماعته. مين بيروح بالدم؟ ونواب المنطقة. أنا قلت لك في شيوخ عم تحضر، شيوخ سنة. ينقلوا معهم ويحضروا. ما حتى يغوصونا بتفاصيل وإشاعات، شو عامل ميشيل سماحة، شو بيعمل اليوم، شو بيعمل بكرة ميشيل سماحة. كفى.